جامع، نوض نوض ترجع نوض. نوض كيفك. oui. عندي بوكلي نوض كيفك. كي راك داير خويا؟ بخير، لاباس لاباس. السلام عليكم، كي راكم؟ عندك مرجع. انت راك تبان. شدرت شدرت شدرت؟ والو. شفتها. هذه اسمها ولا خير. تبع لك. ليش الخدمة ديالك؟ كيف هذه ما كانتش معرفة؟ ما يستاهلك. لا حبك. واحد زيطون. ولا غير نتعلم كيفاش نطيبها. عطينا متر اتاي. يا صغاري تايا. يا صغاري. لا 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 سفيان. أشد مليح. عندك غادي ياكل حشيش. كانت رحله سوبر، الحمد لله فوتناها غاية، ان شاء الله نوصلوا بخير و bon voyage لكم كاع. اروح نقولوا bon جماعة بصحتكم، وهذه الاولى ان شاء الله نعاودوا ما خير منها ان شاء الله. مرحبا بكم. السلام عليكم. واحد ال mot de passe راح اسمه تلويناه. قال لك من بعد داروا لنا القدرون من بشار التليفون، من بشار تيميمون. السلام عليكم. السلام عليكم جماعة، كانت رحلة شابة بزاف، voyage شابة بزاف، كما قال لك داروا لنا قدرون من بشار تيميمون، داروا لنا القدرون من بشار تيميمون، داروا لنا القدرون بشار تيميمون. خويا اش تقول لنا؟ الشوفير تاعنا، تحية الشوفير تاعنا، الشوفير تاعنا بقى لنا 140. السلام عليكم. حنا الجمعية تاعنا كانت الهدف تاعها الناس تروح بخير وتجي بخير، والحمد لله الناس فوتت وقت شباب واكتشفنا كاع المناطق واللي كان في خاطرنا درناه، والحمد لله كاع الناس وصلوا بخير وعجبتهم الحياة، و à la prochaine ان شاء الله. خويا عبد السلام. السلام عليكم خوتي، الحمد لله كانت رحله شابه بزاف. نشكر هذه الجمعية اللي قامت بهذه، نظمت هذه الرحلة، ونقول لهم ان شاء الله مازال القدام، واللي بغى يجي معنا مرحبا به. السلام عليكم. سعيد. كاع niveau، كاع البيز، كاع niveau، ما شفنا منهم والو، كاع ناس ملاح، هذا ما كان هي صايبين. بارك الله فيك. حسنا درنا، تعرفنا، شفنا اجناس، تعرفنا على بعضنا البعض، ان شاء الله نعاودوها وتفوت خير من هكا. ونشكر الجمعية الولائيه للسياحة تاع سيدي بلعباس. نشكر الجمعية الولائيه للسياحة بالاخص حميد قل شوية هذه الفيديو تاعي معروف بها عدنان. شوية التلوينه تاع جمال، والله يعاونكم. Bon voyage، والله يحفظكم، والله يحفظك يوسف تاعنا. وال mot de passe تاعنا دايما تلوينه. فوق بحر صافي بمواجه الداني معاه، تبان رياح الحب وعندك حضنيك وداني، وصاني وقلي ببك ما تنساه. الزينة ما درتي فينا، أنا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. يا زينة ما درتي فينا، أنا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا.